كرتون مال سبونج بوب. لا لولو، احنا خلي نطلع فيلم هندي. يا معودة، يا افلام هندية؟ خلي نطلع كرتون شي. زين لولو، انا عندي فكرة. لا سونا، هاي فكرتك خليها الك، خلي نطلع كرتون. هسه لولو، بس اسمعني. يلا احكي، شنو هي الفكرة؟ لولو، اني نسي شنو الفكرة. سونا، صدق تحكين انتي؟ عيني، قوم ساعدني، خلي نسوي مفاجأة لأيهم. ماما، شنو المفاجأة؟ أقولكم بس مو تقولون الأيهم. اي ماما، انت قول وما عليك. اليوم عيد زواجنا وقلت اسوي له مفاجأة. اي ماما، يعني اليوم راح يصير عندنا حفلة؟ اي حبيبتي، واريد اشوفه بالله يتذكر ما يتذكر. هسه يلا عيني، قوم ساعدني. يلا ماما، احنا راح يجي. يلا لعد، اني راح اروح وانتو تعالوا ورايا. ماشي ماما. هسه غير تجاوب، صار له ساعة يدق. الو، هلو عمة، شلونك؟ الله يسلمك، احنا زينين. اليوم ان شاء الله معزومين على الساعة 6، عيد زواجي اني وايهم. اي ان شاء الله حبيبتي، يلا ننتظركم، مع السلامة. يلا عيني، روحوا جيبوا لي الكيكة، بس مو تضيعون الفلوس. وسونة، قودي لولا زين، دير بالك عليها. حاضر ماما. ماما، انت شيل كيكة كبير لو صغير؟ حبيبتي، جيبي لنا الكيكة وسط، بس كون زينة. ماما، انت يريد الكيكة بالكاكاو لو بالكريم؟ بالكاكاو سونة، ولا تلحين هواي بالأسئلة. وجيبي لنا بيبسي وشموع عود، لا تنسين. ماما، بيبسي حجم كبير لو صغير؟ يبو سونة، كافية معودة، أي بيبسي، بس روحي. حاضر ماما. سونة، تأكدي من الفلوس بجيبك، خاف ضيعتيها. لولو، هي الفلوس مو عندك؟ وشنيالي يا عندي، هي ماما غير اعطتها الك. لولو، شو ماكو الفلوس بالجيب مال اني؟ وش سونة، ضيعتي الفلوس؟ اليوم امي طيح حظك. لولو، هسه اني شو اسوي؟ امشي سونة، خلي نروح ندور عليهن. ماشي لولو. هسه سونة، انت غير تنتبهين، يعني هسه جينا بهذا الشارع الفتنا بيه ماكو الفلوس، هسه معناها بقى شارع واحد، اذا ما لقيناهن بيه معناها ضاعن. يلا لولو، امشي، خلي يروح ذاك الشارع، بلكي تلقى الفلوس هناك. اني صوتي ما اخذت الفلوس من عندك. اي لولو، انا مو اقول لك انت صوتك. وتسونا، ابشرك، لقيت الفلوس. اي الحمد لله، انا اليوم ما راح يتغزل من ماما لينا. اي الحمد لله سونا، بس بعد انتبهي، ولو خلي الفلوس يمي احسن لي. امشي، خلي نروح نجيب الكيكة ونرجع. ماشي لولو. ماما لينا، احنا كمل كل شي. اي عافية عليكم، كلش حلوة الحديقة صايرة. هسه بقى بس اروح ابدل واجي. اي ماما، روحي بسرعة قبل لا يجي بابا. اي حبيبتي، راح اروح، بس من يجي مو تقولوا له، اريد اشوفه يتذكر لو لا. اي ماما، لا تخافين، ما نقول له. سونا، اني خايفة، خاف بابا ما يتذكر عيد زواجهم وماما تزعل. لا لولو، بابا ايهم يحب ماما لينا، اكيد راح يتذكر عيد زواجه. هلو عيني، شلونكم؟ اخباركم؟ هم زين ما تأخرتوا وجيتوا على الموعد. هلا بيك حبيبتي، ألف مبروك، ينعاد عليكم إن شاء الله بالصحة والعافية. طالعة عمي، طالعة تخبلين. تسلمين حبيبتي، هذا من ذوقك. هلا حبيبتي لولا، شلونك؟ هلا سونا. هلا فطومة، شلونك؟ هلا فاطمة، عاش من سمع شوفك، شاف من قعد عافك. شنو؟ عبت هالشكول. سونة، وش هاي علي من تجدي تحجين؟ عذرينا فاطمة، هاي ما تعرف لحد الآن مال عاش من شافك. وليش لينا؟ هاي أكيد أنت اللي معلمتها. أنت كل شي شامرته براسي ولا يمها أصلا. وليش سونة، أنا مو قايلت لك لا تحكيني بهيجي مواقف؟ شفتي صارت مشكلة. لولو، أنا ما يعرف. أيهم وين؟ إجا بعده؟ شو لحد الآن ماكو؟ هسه على جاية. طبعا جوز انهزم من البيت. ولك ام لسان، يعني شلون بيك؟ هاي شو مسوين؟ شو عاملين؟ مسوين حفلة من وراي؟ هلا وليدي، مسوين حفلة لو تدري المن. أكيد عيد ميلاد سونة. لا بابا، مو عيد ميلاد سونة. عرفت، لعد عيد ميلاد فاطمة. أيهم، شنو هذا اليوم ما يذكرك بشي؟ عرفت عيني، اليوم عيد ميلاد امي. متأكد؟ هذا آخر جواب؟ هسه تقولوا عاد فضوها ودوختوني. بابا أيهم، أنت ما تتذكر عيد زواجك؟ بابا أنت سويت هيجي زعلت ماما؟ اي صدق، اليوم عيد ميلاد زواجنا. زين انتو غير واحد يقول لي، خابرني، ذكرني. بابا أيهم، أنت اليوم خوش راح تحصل كتلة من ماما لينا. بابا شوف لك طريقة رضي ماما بيها. لولا انا حروح ارضي امك، بس اريدك تساعديني. ماشي بابا. لطيفة، أنا اليوم مسوي لك مفاجأة، جبت لك هاي الكيكة، سويت لك surprise. يا حبيبي، ليش كلفت نفسك؟ لا، أصلا هاي قليلة بحقك حبيبتي. شكرا حبيبي، خجلتني أنت. خلي ناخذ الكيكة هناك ببيتنا ونكمل الاحتفال هناك، لأن ذولا بيت أيهم مشوهين، تعرفيهم انتي. اي، هم عندهم هيج سوالف. ماما لا تزعلين نفسك، بابا أصلا كان متذكر بس هو نسى. وليش لولا ايش قاعد تحجين؟ مو اتفقنا على اساس نقولها مسوين بيك مقلب؟ اي ادري بي هو ناسيني، لو يحبني كان تذكرني. همزين عرفتي، مو قلتلك ما يحبك من زمان؟ ماما لا، كان مسوي بيك مقلب، بابا متذكر. حبيبتي، ترى انا ادري اليوم عيد ميلاد زواجنا، بس انا ترى كنت مسوي بيك مقلب. اي صدقتك كلش، عساس يعني هسه انت متذكر. يلا حبيبتي، ترى مسامح كريم، وانا تدرين بي دايخ وملتهي بالشغل. اي ماما، الخاطر سامحيه، ترى بابا يحبك. لينا، هو لو صدق يحبك كان ذكر عيد زواجكم. فاطمة، يعني انت جاي تشعللين بيها؟ ما يحتاج عيني تشعللني، اني اصلا نار صايرة من وراك. حبيبتي، يعني انت مو تعرفين بيحبك، بس هو دايخ وتعبان، الخاطر يسامحيه. يلا عمة، هاي الخاطرك راح اسامحه. اشكرك حبيبتي. يلا لولا، روح جيبي لنا كيكة على مود نحتفل. ماشي بابا. يا انباقت الكيكة مالتنا، خلي اروح اقول لهم. بابا ماما، هاي الكيكة ماكو، انباقت يمكن. شنو؟ وشنو انباقت؟ اي ماما، اني هسه طلعت دا اروح اجيبها وما لقيتها، وسألت سونا قالت لي ما ادري. يلا فدوى لك حبيبتي، هسه انا راح اروح واجيب لكم احسن كيكة.